عمري 14. عمري 13. 14. 15. 15 سنة. 12. باجي من الساعة 5 الصبح بروح على 9 في الليل. بشتغل من الساعة 6 ل 8 الصبح للمغرب. من 9 للعشاء. الساعة 6 لل6 بنروح. 12 ساعة. أنا بشتغل ببيع بطيخ، إنجاص، تفاح. عرباي. ببيع خضرة، ببيع شو اسمه بقدونس ونعناع وجرجير. على العرباي بشتغل. بشتغل على العرباي.